سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ جاسبر كو فوز الي بيان. مرحبا بكم بفيديو جديده في القناه. البنات اللي اول مره غادي تفرجوا في لا فيديو ديالي كنقول لكم ما تنساوش تضغطوا على زر الاشتراك وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد ديال الفيديو ديالي. الوغ قبل ما نبدا لا فيديو ديال اليوم بغيت نطلب منكم فريمون سمحوا لي على هاد الغيبه هذه اللي غبت عليكم. وصلوني بزاف ديال لي ميساج ديالكم في الانستغرام، كاين اللي جاوبت عليه كاين اللي ما قديتش نجاوب حيت فريمون كانوا لي ميساج كتار كانوا كيقول لي شنو هو السبب ديال الغياب ديالك، ان شاء الله يكون خير. الحمد لله فريمون ما كان حتى شي غياب لي خايب بزاف. اللي متبعني في انستغرام غيشوفوني كنت كنبوستي دي فيديو دي فوتو بلوتو. يعني كنت شويه اكتيف في انستغرام على يوتيوب. السبب الوحيد اللي خلاني انني نغيب شويه على اليوتيوب هو ان هاد السيمانه هذه كانت عندي كلها امتحانات الفينال ديال يعني ديال القرايه، و فريمون ما كنتش قاده انني نوفق ما بين الحفاظه وما بين التصوير ديال يوتيوب. دوكو قلت غنحاول ايفيتي انني ما نصورش، حيت سوا غنصور سوا غنحفظ، وهادو هما امتحانات الاخرين وضروري كان خاصني نحفظ. دوكو قررت اني ما نصور لكم حتى شي فيديو. بغيت نحاول مي فريمون كان صعيب الحال بزاف، او بوين كو فريمون الدار ما كنتش كنجمعها. ما كنتش كنتغدى في الدار، عندي لي زيكزامان الصباح وفي العشيه، يعني كنتغدى غير عند ماما. فريمون لو بروغرام ترون بزاف. اليوم هو زعما اخر نهار الامتحانات، باقي غدا زعما اون بريزونطاسيون لي سهله، ماشي يعني ماشي شي حاجه اللي حفاظه وكتبه وهذا. دوكو قلت علاش لا ما نبداش لكم لي فيديو من اليوم واخا راه غدا عندي امتحان الاخر. جمعت شويه الدار، جيت مع ديك الخمسه جمعت الدار. مهم جمعت جميع اللي فريمون غابيد، ماشي شي جميع اللي كتير. ان شاء الله الجميع الكبير غادي يكون نهار اثنين، غادي تجي السيده اللي كتعاوني و نسوسو الدار باسكو فريمون هاد السيمانه الدار تكرفصات، حيت ما كيف ما قلت لكم ما كنتش كنضل في الدار، وكنت كنجي كنجمع داكشي غير غابيد وكنبدا نحفظ. يلاه كيقضني الوقت، عندك واحد 3 سوايع 4 سوايع وفي هذه بوز مع يانيس، يعني ضروري خاصني نوض نوجد العشاء نصايب يانيس ما ياكل. اي فريمون ما كيقضنيش الوقت. اي ان ميم طون بغيت نهضر لكم على التنظيم ديال الوقت ديالي. بزاف الناس كيسولوني كيقولوا لي بارطاجي معنا كيفاش كتنظمي وقتك. انا صراحه لافونتاج الوحيد او الحاجه الوحيده اللي كنحس بانها كتعاوني في التنظيم تاع الوقت، كيفاش كنقدر داري تكون نقيه او ميم طون كنصور او ميم طون كنقرا. الحاجه الوحيده هي انني ما كنجمعش عليا الشغل ديال الدار. كنحاول لو ماكسيموم انني ما نخليش الدار مرونه. اهم حاجه هي انني كنمسح الغبره كل نهار، يعني كنحاول ندوز زيف على الغبره هكا، يعني كنهز فيت في ماشي داك الهزان كنخرج، مي كندوز الغبره. يعني كنشوف كل نهار لي صال دو بان كنحكم كل نهار. يعني هاد الحاجه كتولي كتعاود عندي كل نهار، كندير فيها ساعه الوقت او ساعتين، يعني الا فريمون درت داكشي كوم يلو فو. يعني كتبقى عندي الدار نقيه يعني مده كامل مده طويله حتى كندير لو غران ميناج. داكشي علاش كيف ما كتشوفوا ديما كيكونوا غير دي كوان اللي كيخصني نجمع، اما شي بلايص كيكونوا دائما مجموعين. فوالا هادشي اللي كاين، هادشي اللي كيعاوني على انني نحاول ننظم ما بين وقتي والتصوير. بيان سور راه كنخلي واحد الوقيته ضروري كتكون عندك واحد الوقيته خاويه هي اللي كنصور فيها. اي سينون بزاف الناس كيقولوا لي كيفاش كتلقاي لك الوقت انك يعني ديري مكياج وديري. فريمون الناس راه غير العكز، اما الا ما كانش يكون العكز راه زعما فريمون غادي ديروا مكياج، غادي تلبسوا، غديروا اي حاجه. خاصكم غير نتوما تقولوا لا غادي ندير، اولا غتكونوا موتيفي انكم ديروا ديك حاجه وجون سو سور كو غادي ديروها. بون باش ما نطولش هاد لا فيديو بزاف حيت المهم توحشت صراحه ندوي معكم. شحال هادي ما بركت قدام لا كاميرا. ان شاء الله هاد لا فيديو بركت قدام لا كاميرا غير باش يعني نرجع لكم وندوي معكم، و ان ميم طون بارطاجي معكم. عرفتوا شحال من حاجه عندي ما نبارطاجي. شي حاجه غنبارطاجيها دابا، شي حاجه من بعد. وان شاء الله نبداو بدي فلوغ ودي فيديو روتين. بيان سور جميع تاع الدار الغدا كيفاش غنبدا ندوز نهاراتي في العطله، حيت غدا ان شاء الله غادي نشد العطله الحمد لله واخيرا. فوالا هادشي اللي كاين. مهم في التنظيم تاع الوقت فريمون البنات الحاجه الوحيده اللي ننصحكم بها هي ان الدار غتخصوا ليها ساعه او ساعه ونص في النهار. كونوا اكيدين انكم راه غتجمعوها. يعني انا بيرسونيلمون ساعه او ساعه ونص في النهار راه كندير فيها الشغل ديال الدار كامله. كنمسح الغبره، كنجفف، كنحك الدواش، كندير يعني كلشي في ساعه ونص، يعني ماكسيموم ساعتين.
مهم الا سمعتو يانس كيغوت راه كيلعب برا، راه ماشي بوحدو راه مع باباه. دونك قبل من زعما المهم غندوز نوريكم لي زارتيكل اللي توصلت بهم. بزاف ديال البنات كيكونوا انتريسي من لي زارتيكل ديال شي ان وكيعجبوهم. ان شاء الله قريب ندير لكم اون فيديو نكون هازه التليفون ونوريكم كيفاش كان افيكتوي لي زاشا، حيت بزاف منكم كيسولوني على كيفاش كنديرها. فريمون البنات ساهل، مي قبل ما تديروا لا شخص ضروري تكون عندكم اون كارت انترناسيونال اللي كتطلبوها من لا بنك ديالكم. دونك فوالا. مهم انا راه كنشوف ما كنشوفش في الكاميرا، كنشوف في لو روتور ديال الكاميرا. عرفتوا شحال ما درت ميك اب بحال هكا فريمون شهوره واقيلا. اخر فيديو غتكونوا شفتني بالايلاينر هي اللي غنكون درتو فيها. هذا الايلاينر اللي كنت بارطاجيت معكم ديال فلورمار، لا باليت ديال ميك اب ريفولوشن، لو فون دو تان ديال طوليريان اي لو روج ا ليفر ديال دبليو 7. دونك فوالا ما نطولش عليكم. توحشت الهضره داكشي علاش كثرت عليكم هضره. ندوزو دابا لي زارتيكل اللي توصلت بهم. فريمون توصلت دي زارتيكل اللي زوينين هاد المره. اول ارتيكل هو هاد لو تيشيرت هذا. بزاف ديال البنات غيكونوا شافوه في الانستغرام، اللي متبعيني في انستغرام. غنخلي لكم لو كونت انستغرام ديالي هنايا لتحت، سيروا شوفوا يعني لي فوتو اللي كنبارطاجي معكم. دونك فيه هاد لي فلامون روز والثوب ديالو. عرفتوا البنات داير بحال داك بحال الدان، فاش كتقيسوا داك الثوب بحال الدان رطب. فيه لي فلامون روز وكيجي هكا فيه هاد العقيده هنا في الجنب. دونك فوالا كيف ما كتشوفوا. وخديت ليه الصابو ديالو. دونك كيف ما كتعرفوا لي زارتيكل كلهم كيجيو بيان امبالي بي اوس ديالهم وكلشي. دونك ها هو لو صابو ديالهم. انا راه محيده من لاوس حيت ديجا لبستو. دونك فوالا فريمون كيجي زوين و فريمون كونفورطابل في اللبسه. هادو هما اللي ولاو دابا فريمون طوندونس كاينين فيها ندوان. يعني كاينين دي موتيف سامبل، مي هذا جا اسورتي مع لو بول. مي سينو تقدروا تلبسوه مع يعني دي روب اولا شي حاجه سامبل. دونك هادشي كله غتلقاو لي لين ديالو كيف ديما في لا بار دانفو. ثاني حاجه الوغ ثاني حاجه انا راه تلف ليا هادشي، مبقيتش عاقله اللي واخده من سيت ومن سيت الاخر، حيت كيف ما قلت لكم وصلوني بزاف ديال لي زارتيكل او بوين كو كلشي تخلط. هادشي كنت حاطاه غير في البيت ديال يانيس، ما بغيتش نردو له ننسى شي حاجه ما نوريهاش لكم. دونك كاينين هاد لي صندال هادو اللي فيهم هنايا هكا هكا هاد لا فوغور ولا هاد الريش. دونك فريمون كتجي زوينه. ابري خديت بيجاما. فريمون تقولي ما عرفت مالكي مع لي فلامون روز. فريمون كانت غير كوانسيدونس خديت هاد البيجاما حتى هي فلامون روز. مي كيف ما كتسولوني بزاف على لي بيجاما ديالي، تقريبا ديرنييرمون البيجامات كاملين اللي خديتهم من شي ان. فريمون لا كاليتي بارابور مثلا الايطام اولا شي حاجه سي فغي ايطام لا كاليتي كتكون حسن. مي انا صراحه كنحس براسي مرتاحه فيهم وكنحس براسي انني لابسه شي بيجاما اللي فريمون زعما دو فالور، ماشي شي حاجه اللي كيفاش غنقول لكم شي حاجه اللي كاليتي عيانه. نو فريمون لا كاليتي زوينه. دونك كاينه كتجي بحال هكا ساتيني بلي فلامون روز ومعها الشورت ديالها. دونك فوالا هادي فريمون ديال الصيف اي كتجي زوينه. ابري كاين بيجاما اخر. دونك كيجي حتى هو هكا ساتيني. فريمون انا كنرتاح بزاف هاد لي بيجاما هادو اللي كيكونوا ساتيني. الا كانوا تيشيرت هكا نصكم اولا دي باغدور كيكونوا باردين، يعني ما كيكونوش سخان. فيهم هاد لو ديتاي هنا لتحت بلا دونتيل. فريمون زوينه بزاف، عجبتني هاد البيجاما. دونك هكا والفوقاني ديالها حتى هو داير هكا غير دي باغدور. دونك هادو فريمون دي بيجاما ديال الصيف، يعني ما يمكنش غناخذكم اولا. وفيها حتى هو الشورت ديالها. دونك فوالا هادي كتجي 3 بياس. ابري خديت هاد لا تروس هادي ديال المكياج، فيها 3 ديال لي تروس. هادو بحال ديال دوك لو ستيل ديال لي تروس فيكتوريا سيكريت. فريمون حتى هي زوينه. هادي كنظن دايره شي 8 $8.
دونك شي 80 درهم، ما واصلاش 80 درهم. كنسدها من جهه اخرى. دونك فوالا. ابري شوفوا هانتوما كيجي كلشي فريمون امبالي. هانتوما دابا على حساب انا لي زارتيكل خديت كتار كيجيو هكا في كارطونه كبيره ومجموعين فريمون. كيجي لو كولي فريمون محافظين عليه. الوغ هادي خديت هاد لي صندال هادو اللي بالحجيرات. ديجا كانت عندي وحده في الصفر، الجوهر ديالها كان مشدود بواحد الحجيرات صغيورين وتهرس كامل يعني، ولحتها وكانت حتى لا فوغور ديالها ما بقاتش زوينه مع فزقات. دونك هادي فريمون كتجي زوينه في اللبسه، اي حتى هي لا كاليتي ديالها فريمون زوينه. ابري كاين هادو الصراحه فريمون تعجبيني وقلبت عليهم بزاف، قلبت عليهم بارطو، مي هاد لو ستيل هذا ما لقيتوش. دونك كيجيو هكا ديكومبونسي اي فريمون في اللبسه جاوني زوينين ومريحين بزاف. باقا ما خرجتش بهم يعني ما لبستهمش، مي زدت بهم في الدار وجاوني فريمون كونفورطابل. اي هنا ترانسبارون فريمون كيجيو زوينين. الا لبستهم بيان سور غنبارطاجيهم معكم في الانستغرام. دونك بالنسبه للناس اللي انتريسي من لي بري و لي ليان راه كلشي غادي نخليه لكم في لا باغ دانفو، وغادي نخلي لكم ان كود برومو لي جو بونس غادي يسالي هاد لا سيمين، وغادي نحاول نقلب لكم على ان اوتر كود برومو ونحطو لكم في لا باغ دانفو. دونك هذه هي اخر صنداله خديت. فوالا هادشي اللي خديت من شي ان. كيف ما وليت كناخذ بزاف لي بيجاما وصبابط، وليت كنلقى يعني كنلقى لو شوا ولا لو ستيل ديالي بلوس في البيجامات وفي الصبابط. الحوايج فريمون خاصك تبقى تقلب بزاف او بوين كو كتعيا. سينون لي تيشيرت كاينين لي تيشيرت زوينين، لي روب وداكشي يعني نتوما وزهركم خاصكم تبقاو تقلبوا فريمون مزيان. فوالا هادشي اللي كاين، وبغيت نبارطاجي معكم جوج ديال الحاجات لي ميك اب توصلت بهم عند اوكتولي. الوغ هذا فيكساتور ديال ماك. المهم باكاجين ما غيبانش لكم راه فيه دي بايت فريمون باكاجين زوين. الوغ هذا هو لو فيكساتور كيف ما كتشوفوا، هو ماشي بايت، انا راه باقا ما حليتوش. دونك فوالا فريمون ريحته ماشي ما كتحسوش بها في ريحه الكحول، هو ما كيبري ما والو، كيعطي واحد شويه ديال لا بريونس ما فيهش لي بايت. اي بيان سور غيكون سورمون كيفيكسي مزيان، حيت راكم كتعرفوا لا مارك ماك. انا جربت لي فون دو تان ديالها ولي روج ا ليفر ديالها وصراحه كلهم صدقوا زوينين يعني جوسكا بريزون. اي ديرنييرمون الفون دو تان ديال استي لودر. هاد فون دو تان حتى هو بيان سور ما نحتاجش انني نشكرو ليكم. انا هذا ما بغيتش نبدا نديرو دائما، غادي نخليه يعني الا كنت خارجه اولا يعني هو لا كوفرونس ديالو فريمون لا كوفرونس ديالو زوينه وفيه اس بي اف 10. بالنسبه لا ريفيرونس اللي خديت هي 4 ان 1 شيل بيج. دونك فوالا مبغاش يخرج، بغيت غير نخرجو باش نوريكم لا تانت. دونك فوالا كيجي بحال هكا، اي لا تانت ديالو غادي تجيكم شويه برونزي على لو تان ديالي. مي انا في الصيف ما كنبقاش ناخذ لي تانت يعني كلير، كناخذ لي تانت شويه فونسي حيت كتكون لا بو برونزي ما كيولي بان الوجه ابيض ولو كور برونزي. دونك فوالا صراحه الديفو الوحيد في هاد لي فون دو تان سوا هذا سوا ماك سي كو ما فيهمش ديك لا بومب باش كيخرج فون دو تان، خصكم ضروري تخويو وكتخرج دي فوا لا كونتيتي كتخرج كثيره. مي سينون لو فون دو تان فريمون زوين. كيف ما قلت لكم انا غنخليه غير اوكازيونيلمون يعني شي خريجه يعني لي زوينه. مي في البحر دابا كيف ما عارفين الصيف كندير سوا طوليريان، سورتو كندير طوليريان حيت فيه اس بي اف 15 يعني كيبروتيجي ليا لابو ديالي. فوالا هادشي اللي كاين. جيسبر تكون عجبتكم لا فيديو. ان شاء الله غدا اولا بعد غدا غنعاود نصور لكم فيديو جديده نبارطاجي معكم لا روتين ديالي، نبارطاجي معكم لا جورني ديالي كيفاش غندوزها. وهانتوما معايا يعني هاد الصيف هذا نبداو غدا ان شاء الله تيم جديد يعني دي فلوق جداد ودي فيديو جداد، اي حاجه درتها غنبارطاجيها معكم. وكنقول لكم ان فيديو ما جاء ان شاء الله. جو في دو غرو بيزو وبسلام عليكم.